تيقول لي خاي بن عبد الله انا راه ما نقدرش، انا غادي نمشي بحالتي، انا راه صافي نسامح في كل شيء ما نقدرش. قلت له دابا انت جيتي غير ليله وحده دوزتيها كتقول لي هاكا انت اللي تهز لي المعنويات حتى تزيد تهبط لي المعنويات. وبقينا كنضحكوا. في الغدا غادي يلتحق هو بالداخلي ديال هاد المؤسسه اللي قلت ديال خديجه ام المؤمنين. و... وخلاص انا غادي نبقى مده كنعس في الدروج كل نوبه. المهم تطوان كنعرفها دابا بدروجها بالازقه ديالها بالمدينه القديمه ديالها بكل شيء ديالها. من الاشياء اللي الحدث اللي ما عمرني غادي ننساه انني واحد النوبه غادي نعس، كندخل نعس في الدروج ولكن حتى كدير داك الجوج د الليل، يعني حتى كترفع داك الرجلين وهذا وكندخل نبات. والصباح كنصبح في المعهد وكأن بن عبد الله ما ناعس لا في زنقه لا والو، لا يديك لا يخليك. واحد الليله غادي ندخل وكنعقل انه كان يوم كان برد والشتاء والبرق والرعاد، وغادي نعس في واحد الدروج ديال واحد العماره قريبه للمحطه الطرقيه. علاش قريبه للمحطه الطرقيه؟ وكنت كندوز غير في داك الجوايع، غير في داك المحلات اللي قريبه للمحطه الطرقيه. علاش؟ لان كنت كنمشي للمحطه الطرقيه كنجلس فيها وكنخدم لي بورتري، كندير لي بورتري الناس المسافرين وداك الشيء. فكان الناس كيخلصوا عليا، اللي كيخلص عليا قهيوه، اللي كيقول لي اجي ما تمشيش ما تبغيش تسافر تمشي معايا لفاس نخلص عليك الورقه، يلا معايا لفاس، يلا معايا كل واحد شنو كيقول لي الصراحه. وكنت كنجمع حصيصه تبارك الله ديال الفلوس، يعني بخير داك لي كروكي ديال لي بورتري اللي كنت كندير في المحطه. فبالليل بعد مره تندخل المقاهي، ملي الا دبرت على الفلوس كندخل شي مقهى كنحاول ندير لي كروكي نرسم. من بعد غادي ملي كدير داك 12 للفوق كنقلب على فين غادي نبات داك الليله. فكنت كنمشي لهاد الدروج اللي قلت عليهم. وواحد الليله ماطره غادي ندخل واحد الدروج ديال واحد العماره، وغادي يلا غادي نقلع في الناس حتى غادي نحس بشي حاجه اللي ضربات فيا وتلاحت عليا. فانايا ناعس فقت كنسمع الغوات ديال واحد السيده كانت حضاره بشي عرس الله اعلم، وجات طالعه في الدروج ومع الظلام تعثرات فيا ولابسه مضمه ديال الذهب ولابسه التكشيطه، كنعقل لابسه التكشيطه. ايوا شحال نقول لكم، الا ما تطوان كامله تقريبا داك كلشي دار بيا. وجاو العساسه، كنعقل جاو شي 3 د العساسه جاو لعندي، انا جمعت الوقفه وخارج وكيقول لي كنعقل قال لي واحد العساس قال لي خويا بغيت غير نسولك دابا انت كيفاش كيبان عليك ولد الناس، وشنو جابك اخويا؟ قلت له واش غنقول لك، هادشي اللي عطا الله راه ما عندي ما نقول لك، اللي عطا الله هو هذا. انا جيت غير نعس وهاد السيده هادي. المهم هي طلعت لدارها، ومن بعد ما الديور كلشي شاعل، الديوار اللي كيطلل من الفوق والشتا خيط من كنقول لهم خليوني نمشي، كيقول لي لا غير خليك دابا مدرق ما عندك فين تمشي، غير درق بعدا تدرق تحت هاد العماره عاد داك الساعه فين نشوف فين تمشي. فكانت هذه من التجربات القاصحه صراحة، هي هذه اللي مرت عليا واللي ما غاديش ننساها في مساري الفني. من بعد غادي يسوق الخبار سي عبد الكريم الوزاني، ما عرفتش شكون اللي يسوق له الخبار، بيننا راه بن عبد الله راه كيبات في الزنقه. وهذه من الاشياء اللي ما غاديش ننساها انا ابدا لسي عبد الكريم الوزاني. فكان الله يطول عمره عيط لي ودخلت عنده للبيرو وقال لي راه سمعت ابن عبد الله بانك كتنعس في الشارع وبان راك انت كتعرض لهذا. قلت له حكيت له الحقيقه كما هي، قلت له الغالب الله راه ما عنديش كندير، ما عنديش باش نكري دار نقول لك نكري دار. هو يقول لي لا راك يمكن تدخل مع اخوان، يمكن لك تكون مع هذا تكون مع هذا. قلت له بدي انا ما لاقيش، انا ما عارفش وما لاقيش شكون اللي غادي ندخل معاه وهذا. فكانت مرحله اوليه انه سمح لي النوبه الاولى انني غادي يعطيني واحد القسم، الله يجازيه بخير، قسم تما في المؤسسه في التحت ديالها، وغادي يقول لي شوف راه هو هادشي يسمح لي لان غادي نقول لي انه هو رجل
يعني انساني بكل معنى الكلمه، انسان. والله اذا ما خصنيش نقول هذا الكلام، ولكن والله تقديرا مني ليه خصني نقول هذا الكلام هذا. فاعطاني ذاك القسط تيقول لي شوف غادي تبات تدخل في منتصف الليل وغادي تخرج، انت اول الخارجين تكون خارج من هذه المؤسسه، لان راه كاين الاصدقاء ديالك وهذا وهذا، فالله يرضي عليك تخرج. قلت له ما كاينش مشكل، 6 الصباح مزيان. قال لي مزيان. فكنبات كندخل مع 12 كنخرج مع 6 ديال الصباح. داومت على هذا الشيء واحد الايام، ماشي بزاف يعني، نقدر نقول 15 يوم، نقدر نقول 20 يوم بالكثير. داومت على هكا. من بعد غادي نبدا نشتغل، يعني غنبدا نمشي للمحطه، غادي نبدا الفلوس غيبداو يروجوا ليا شويه، غنبدا نرسم عباد الله، غادي منها كروكي، منها كنطلق يدي، منها كنخدم، جمعت واحد النصيب ديال الفلوس. دابا رجعت خاصني نكري. كريت النوبه الاولى مع واحد الفنان الجميل، كرينا واحد البيت ما لقيناش، المهم لقينا واحد البيت في السطح. المهم القطره ملي كتنزل علينا، ملي كطيح الشتا وكتنزل علينا القطره، هذاك البيت بصغار حجمه، الا نط انا خاص داك الصديق يجلس، الا جلس هو خاصني نوقف انا، ما يمكنش نوقفوا بجوج لان البيت في السطح، واحد الحاله ما فيها ما يتشاف. المهم غادي تباغتنا الشتا انه السقف كيقطر، كنرجعوا الشتا نديرو كنعسو كاس، كنيشو نقطع على الكاس، نيشو المقله على على النقطه ديال اللي كتهبط المهم دوزنا واحد الفتره يسيره بداك البيت، يمكن نقول تقريبا شي 4 اشهر تقريبا. كانت السنه الاولى كانت قاصحه بكل المقاييس صراحه، كانت سنه صعيبه بالنسبه لي انايا، كانت سنه صعيبه السنه الاولى في تطوان. من بعد غادي نرجع السنه الثانيه. في السنه الثانيه غادي نكري دار بالفوقي والسفلي وبوحدي فيها، وغادي نأتتها بشكل جميل. رجعت كنخدم، رجعت كنبيع الطابلوات، رجعت كندير بزاف د الحاجات، ورجعت انا قائم بذاتي، بحيث حتى الوالدين لما كيقولوا لي وهاك الفلوس نقول لهم لا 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 لا، انا نعطيكم الفلوس، نتوما خليو الفلوس. وكانت الوالده الله يرحمها كان عزيز عليها القهوه ديال تطوان، كتقول لي لا مشيت يا وليدي، كنقول لها شنو تبغي نجيب لك كتقول لي جيب لي عين القهوه، الله يرحمها والله يوسع عليها. فكنت كنجيب لها القهوه من تطوان، كانت هذه هي الامنيه الكبيره ديالها، كانت عاشقه للقهوه، الله يرحمها والله يوسع عليها والله يرحم جميع موتى المسلمين. دازت السنه الثانيه، من بعد السنه الثالثه غادي يعيط لي مدير ديال المعهد السي عبد الكريم الوزاني، وغادي يسلمني المفاتيح ديال واحد البيت عنده في المدينه القديمه، مجهز بكل شيء. اللي كان عقل يلاه جبت انا التلفزيون، وغادي نقضي في داك الدار واحد السنه ممتازه قريبه للمعهد، خطوات ماشي بزاف على المعهد، وبقيت هكا كاينه الى حتى تخرجت. ملي تخرجت غادي نخرج من المعهد، غادي نلتحق دابا ملي خرجت غادي نقول غادي خصني نخدم مع شي شركه، ولكن خصني شي شركه تكون في المستوى. فراسلت شركه توب بوبليسيتي بالدار البيضاء، اكبر شركه اشهار عندنا في المغرب، وهي هذه الشركه هي اللي كدير الاشهار، باش تعرفوا الاشهار ديال عيشه، هي اللي دايره هذا الاشهار. واول شركه كدير اشهار برسوم متحركه في التلفزيون كانت تدير انا الليمونه، بالنسبه للناس اللي قدام راه يعرفوا هذا الاشهار هذا، وكانت كدير الاشهار ديال عايشه هي اللي دارتها، كانت اول شركه اشهار وماليها كلهم نصارى. فصيفط لهم وكنقول لهم بغيت نشتغل معكم، كنعقل يومها راسلتهم وصيفط لي المدير ديالها العام، وقال لي بغينا نشوفوا نتعرفوا عليك، تجي ندير مقابله باش يشوفوا شنو غادي يديروا معايا. فانتقلت من الرباط للدار البيضاء، مشيت لعندهم، ديت الدوسي ديالي، ديت الاعمال ديالي، ديتهم في واحد السامسونيت كبيره كتهز كل شيء. مشيت وكنعقل. ملي دخلت لعندهم، دخلت للشركه وهي عماره راه موجوده الان
الدار البيضاء، وقائمه بدات هذا دابا لحد الان الشركه. دخلت الشركه هكايا وقابلوني، قدموني للمدير. وملي غادي نحلوا الدوسي ديالي وداكشي، غادي يهز التليفون ديالو، ما يهضر معايا ما يتكلم، يهز التليفون ديالو وغادي يعيط وغادي يقول لهم اون ريونيون ديرجونس دابا كلشي يكون حاضر. وبالفعل واحد لا طابل غوند عنده تما، جلس انا حداه، في داك الجهه ديال لاطابلينا، كنوري له الاعمال ديالي، كنوري له الدوسي ديالي ديال الاعمال، شنو المشاركات شنو هذا. فجاو المديرين، المدير كان جا هو المدير العام، كاين المدير الفني، وجاو شي مديرين اخرين وحضروا معنا وداك الشيء. قال لهم الاول مره كنشوف مغربي في هذا المستوى ديال الرسم. قال لي فين كيفاش؟ قلت له دير انا خريج المعهد ديال تطوان، رانا هذا شاركت في مهرجانات، درت كذا كذا. قال لي غادي تشتغل معنا، ولكن راه خاصك تستقر في الدار البيضاء. علاش؟ لان خاص باش تكون قريب لينا، لان ما نخليوش الوقت، حيت قلت له انا غادي ندير نافيتر اونت غابايا اي كازا. قال لي لا لا لا, لا غادي خاصك تستقر معنا في الدار البيضاء. فكان الاستقرار في الدار البيضاء يومها صعيب جدا باش تلقى الكرا. دابا الحمد لله الكرا موجود في الدار البيضاء وباثمنه ممتازه. ما داك الساعه راه ما كانش الكرا بهاد الشكل اللي دابا اليوم عليه الان. وقلت له دير شوف انايا واش يمكن ليا نشتغل معاكم بار دوسي. قال لي ما كاينش مشكل، واخا نعطيوك هذا وتخدم لنا. بالفعل وبدينا كنشتغلوا هكايا بار دوسي، كندير العمل كنتخلص كنحني راسي كنرجع بحالتي الرباط. من بعد غادي يبان لي غادي نرجع نشتغل مع شركه اغوغا، وهي حتى هي شركه اشهار، حتى هي كانت مشهوره. خدمت معاها، درت شعارات لشركات كثيره، درت لي ديبليون، درت دي زافيش، خدمت معاهم بعيد على لي بورتري هادشي كله. ولكن في الاوقات ديال اللي كيكون عندي مثلا فارغ كندير لي بورتري مع الوالد ديالي في الاستديو ديالو اللي كان مشهور في الرباط، استديو الامل. هو استديو في قلب المدينه القديمه، كان معروف بزاف كاع، يعني كيعرفوا الناس ديال الرباط وحتى خارج الرباط، والمصورين تقريبا كاملين كيعرفوا الوالد ديالي، لان كان اول مصور اللي تعطات له الرخصه ديالو باش يصور محمد الخامس رحمه الله. ولحد الان كنعتقد ان داك الرخصه ديالو كانت هي اول ويمكن اخر رخصه على ما اعتقد، لان كانت تعطات له من طرف العماله د الرباط. كانت داك الساعه ما كانش ولايه، ما كانش هاد تسميه ولايه، كانت غير عماله. هادشي قديم كنعاود لكم، باقي يمكن انا ما جيت شي لهاد الدنيا هادي، وهو كانت عنده هاد الرخصه هادي، ولا زلت احتفظ بهاد الرخصه هادي لحد الان، ولو انها معرضه شي شويه بقوه لي مطويه وهذا. وكيحكي لي الوالد الله يرحمه انه كيفاش غادي تجي باش غادي يعطيو له هاد الرخصه، هو انه محمد الخامس غادي يجي للودايه، وعيطوا للوالد من العماله قالوا له ضروري خاصك تكون حاضر باش انت اللي تصور لينا الحدث، ما كاينش شي مصور. وملي جا محمد الخامس، داك لي كارد كور ديال اللي دايرين وهذا الوالد بغى يصور وما يمنعوه، قبطوه وجلسوه في واحد البلاصه. العامل واحد الوقيته قال لهم فين هو؟ قالوا له لا راه، قالوا له واش المصور؟ قالوا له قالوا له راه هو فين جلسنا، راه ما قال لهم لا، عيطوا له يجي لي يصور. عيطوا الوالد باش يصور، صور الوالد داك الساعه. وغادي يقول له العامل، يقول له شوف ضروري تجي لعندي العماله، راه غادي نعطيك رخصه باش ما يعاود يوقفك حتى شي واحد، حتى شي حد ما يعاود يوقف. ملي تبغي تصور ما كاينش اللي يوقفك. وبالفعل تعطات له داك الشهاده. كان الوالد دائما حامل لهاد الشهاده، تيقول لي باش ما يهضر معايا حتى شي واحد. الوالد ديالي واخا نعيا نهضر عليه، كان خاصو تكريم. في الحقيقه انا كنت باغي ندير له تكريم في الحياه ديالو. والاخ بشارون راه هو يمكن يكون متتبعين ديالي على هذه الصفحه هذه، وكنت رصيت معاه على اساس نديرو جلسات يعاود لينا على المسار ديالو وعلى هذا. ولكن واحد الوقيته غادي يجي عندي بشارون وغادي نقول له رحمه الله راه توفى الوالد ديالي،
آه، ما سجلنا معاه والو، ما درنا معاه والو، ولكن أعطى الشيء الكثير. أعطى الشيء الكثير. تعلم على يدو واحد العدد ديال المصورين، منهم مصورين دابا الآن ديال اللي مرافقين لجلالة الملك محمد السادس نصره الله، تعلموا على يدي الوالد ديالي. علمني فن التصوير قبل ما كاع لا ندرس لا والو. تعلمت نصور بالتصوير قبل ما نحصل كاع على ديبلوم ولا على لا في التصوير ولا في الفوتوغرافيا. علمني هو بحيث ان لما غادي نلتحق بالمعهد ديال التصوير وهذا غادي يكون يقولوا لي بان انت معلم، لان كندخل لابوراتوار كندير التيراج ديال لا فوتو اونوار بلون، كنديرها بكل شيء ديالها. كنخدم في الظلام، كندير بزاف ديال الحاجات. فما لقيتش عراقيل في الحقيقه في الحصول على الدبلوم. علمني علمني الرسم، علمني الفوتوغرافيا، كان صديقا، كان كل شيء بالنسبه لي. رحمه الله، اللهم تعالى يتغمدوا بالرحمه ديالو ويرحم جميع موتى المسلمين اللي عنده شي اب ولا ام. نوصيكم من هنا تهلاو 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 بزاف، ومهما تهليتوا عرفوا راسكم راكم مقصرين جدا. الوالدين راه فوق الراس، والوالدين يبقاو لنا. غادي يجي واحد الوقيته لما كيغادرونا عاد كنعرفوا بالقيمه ديالهم، وكنعرفوا اننا افتقدنا ناس لا يمكن التعويض ديالهم ابدا. الصراحه هي هذه، تهلاو في والديكم. اللي عنده شي والدين يتهلا فيهم بزاف بزاف بزاف. الوالد كانت اكل له تاثير كامل في المسار ديالي، ولولاه وبتوفيق من الله، التوفيق من الله عز وجل. والموهبه خاصها تكون، ولكن التشجيع ديال الوالدين، راه التشجيع ديال الوالدين في اي مجال من المجالات كيلعب دور كبير باش الانسان يزيد للقدام، سواء في الرسم، الموسيقى، المسرح. الوالدين كيلعبوا دور. وغادي نوقف هنايا شي شويه، واحد الوقفه ديال غادي نقول لكم ان الفن في المغرب راه صعب جدا، صعب جدا انك تكون فنان في المغرب. فبقدر ما كنوصيكم على انكم تشجعوا وليداتكم على الفن، بقدر ما نقول لكم لا، شوفوا وليداتكم يتبعوا الدراسه ديالهم. راه المجال الفني صعب في المغرب بجميع المراحل ديالو. راه كتقرا وكتخرج وتجيب شواهد دوليه وتجيب شواهد وطنيه وهذا وهذا، وكتلقى البيبان مسدودين ديال لا ديال التوظيف ولا شنو غادي دير ولا يعني. هنا وغادي ندخل من هنا لواحد الباب اللي بغيت نتكلم عليه اليوم، هو معاناة الفنان. راه الفنانة في المغرب والله العظيم يعانون في صمت. راه اللي ما كيهضرش، راه اللي كتشوفوا على المواقع الاجتماعية واللي كتشوفوه في اليوتيوب وكتشوفوهم كيتشكاو، وفنانة كبار اللي عشنا معاهم وضحكونا وفرحونا وهذا، والاخير ديالهم كنشوفوهم في واحد الشكل اللي ما خصهمش يكونوا فيهم. خصهم يكونوا معززين مكرمين، خصهم يكونوا فوق راسنا من الفوق. فكنشوفوهم كيمدوا يديهم ويستعطفوا، وهذا راه لا يليق، لا يليق. راه اي مجتمع واي دولة راه تقاس بالفنانين ديالها، بالمستوى الثقافي ديالها، بالمستوى الفني ديالها. هذا باش نقيسوا الفن. يعني حنا باقيين شي شويه بعاد. انا دابا تنخرج لبرا كنشوف التقدير اللي كيديروا الناس بينا على برا، ملي كندخلوا للداخل ما كنلقاوش نفس داك الشيء اللي خاص يكون لينا. علاش تيقدرونا الناس ديال في الخارج يقدرونا، ملي ندخلوا لبلادنا ما كنتقدروش بالمقام والمكانه اللي خاصنا تكون عندنا. علاش في مهرجانات الدوليه في بعض الاحيان وانا يرى كنزل الغضب ديالي، وواحد العدد الناس اللي كيعرفوني كفاعل جمعوي، راه لا شي حاجه ما كتعجبنيش، راه والله العظيم كتكون ردة الفعل ديالي قويه وكنزلها. لا يليق في مهرجان دولي ان يعامل اجانب بطريقه والفنان المغاربه يتعاملوا بطريقه اخرى. لا يليق، لا يليق، وما خاصهاش تكون.
يا اما غادي يكون مهرجان دولي بمقاييس دوليه بحال اللي غادي يتعاملوا هما يتعاونوا الفنانه ديالنا في المغرب نفس الاشياء. الا هما غادي تعطى لهم الاوتيل يتعطى حتى الاخرين الاوتيل اللي غادي يكون. شنو الميزه؟ راه حنا عندنا فنانين في مستوى عالي، عندنا كتاب نقاد في المستوى العالي. سيدي محمد اديب السلاوي ماشي نقولوا غير ناقد، راه كاتب مؤلف كتب. واخا نعياو نهضروا نبقاو نهضروا عليه تصبح الصباح. كيفاش محمد اديب السلاوي ما تكونش عنده منحه؟ علاش ما تكونش عنده بزاف ديال الحاجات؟ يكون عنده اوسيمه، يكون عنده يعني يقام انسان يقام له ولا يقعد. الصراحه هي دي انسان بمستوى عالي في الكتابات ديالو، رغم التقدم ديالو في السن، الله يرزقه الصحه والسلامه والعافيه، الا انه يتحفون بكتاباته اليوميه. كنشوف داك الشيء وكنقرا ما شاء الله عليه مستوى النقد هذا، الا انه ملي كتجي تشوف كتلقى الله غالب. علاش حنا ما يكونش عندنا حنا تقدير بحال اللي خلاها عبد الوهاب الدكالي لما بغاو يسلم وزير الثقافه محمد العرج، الوزير السابق الله يطول عمره حتى هو والله يجازيه بخير على كل ما دار الثقافه. لما قال كلمه عبد الوهاب الدكالي قال لهم علاش زعما حنا الفنان ما عندوش الحق يركب حتى هو في سياره الدوله؟ علاش هذا الفنان ما يمكنش الدوله تخلص عليه واحد ليسانس داك الطوموبيله؟ علاش الفنان ما يتنقلش على حساب الدوله؟ قال لهم انايا كندخل الاوتيلات وخاصني ندخل اوتيلات كبيره اللي يليق بالاسم ديال عبد الوهاب الدكالي. وحقيقه ماشي يعني تكبر منه ولا ولكن راه اسم وزن، راه معروف على المستوى، الا ما يكونش المستوى العالمي نقولوا على المستوى العربي اسم كبير. كيفاش اسم كبير غادي يدخل اوتيل تقول لي اوتيل ديال 2 نجوم ولا 3؟ لا، خاصو 5 نجوم او لا اور سيري كاع يدخل له. علاش وزاره الثقافه ما كتكبرش بالفنانين ديالها؟ وهذا هي دعوه مني لوزاره الثقافه، المسؤولين ديال الثقافه، شوفوا من حل الفنانه. انا مزوق فيكم الا ما شوفوا من حالنا. ما تخليوناش حتى نبداو نلجؤوا للنقل المباشر ونطيحوا بقيمتنا وقامتنا، لا الفنانين ولا الممثلين ولا اي حاجه. الله يخليكم كونوا في المستوى وكونوا في المستوى ديال الحدث. نقلت لكم هضرت كيظهر لي لا هضرت على كل شيء. والمعاناه نزيد نهضر على المعاناه ديال الفنان، لان راه كنعانيو، راه حقيقه كنعانيو. لا الطبيب، لا الفنانه ولا لولادهم ولا العائلات ديالهم ولا الزوجات ديالهم، ولا ما كاين لا الطبيب. ما عندنا الحق في حتى شي حاجه، ما عندنا الحق لا في الطبيب لا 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 لا. دابا البطاقه المهنيه للفنان ها هي الحمد لله، هي دابا الان راه هي غدا وكتديفلوبا غدا وكتصاوب مزيان، ولكن راه ماشي كل شيء. راه باقي ينقصنا الكثير، راه كينقص الفنانه الكثير. معظمنا لا دار عندهم. انا بعدا ما عنديش دار، باش نقول لكم ما عنديش دار، يعني نقول لكم دار عندي في الملك ديالي كاري بحالي بحال جميع الناس. ما عندناش، ما خصناش وما عندناش، ولكن راه والله العظيم نعاني في صمت. كنتمنى من المسؤولين، كنتمنى من الناس اللي كيتعاطفوا مع الفنانه انهم يشوفوا شي صيغه من الصيغ اللي يجعلوا الفنان هو القدوه. وراه هو القدوه، وعاده راه الفنان راه هو القدوه ديال اي مجتمع. راه ما يمكنش هذا القدوه ويكون مهمش ويكون ما يتعطالوش القيمه ديالو. راه هو الحجر الزاويه، راه هو هذا الفنان كل شيء، هو كل شيء. ف خاصنا نعطيو القيمه اللي تكون تليق بهذا الفنان، سواء موسيقى، رقص، فن، جميع الشعر، اي حاجه. فكنتمنى ان الرساله ديالي توصل للمسؤولين ويديروا. حنا علاش ما تكونش مثلا يدار لنا اننا الولوج للسكن مثلا، كيفاش نديروا الفنانين يحصلوا على سكن بطرق تفضيليه؟ علاش لا؟ عطى الله ما يدار. علاش كاين ما يدار؟ غير خاص المسؤولين ديالنا ان شاء الله يزيدوا يفكروا ويزيدوا يفتحوا ابواب الحوار مع الفنانه ومع النقابات ومع هذا، باش نخرجوا بشي حل ان شاء الله اللي يرضي الفنانه كاملين والمبدعين د هذه البلاد. الفنانه والمبدعين، كنهضروا على الفنان راه كنهضر على كل شيء، على المبدعين والفنيين.
هضرت على الوالد، ولكن غادي نهضر على واحد جوج الناس حتى هما كان عندهم تاثير ديالهم في المسار ديالي، اللي هو السي عبد اللطيف بوعلاقه والعم ديالي عمي عمر بن عبد الله، اللي تربيت انا معاه وانا بحال ولدو. حتى هو رسام، وسي عبد اللطيف بوعلاقه رسام بمقاييس عالميه. بالنسبه لي انا راه هو اللي كان كيطبع الزربيه الرباطيه، وعنده زواقه ديالو مسميه الزواقه بوعلاقه، كتصاوب في الزربيه الرباطيه. باش نوريكم القوه ديال هذا الرجل رحمه الله، اللي كان هو رجل العمه ديالي. فكان كيرسم، وكنت حتى انا كنمشي عنده للدار وكيبدا يوريني كيفاش الالوان. وهذا تا هو يعني تا هو ساهم، هو كيعرفني كنرسم، ولكن كان كيوريني ويعطيني حتى هو النصائح. وكذلك العم ديالي سي عمر بن عبد الله، اللي حتى هو احتواني وعلمني وعشت معاه اجمل الاوقات واجمل واحد المرحله من حياتي عشتها معاه. وكنعتبره الاب ديالي الروحي، لان ما دوزتش معاه قليل. الله يرزقه الصحه والسلامه والعافيه. وكان هذا هو المسار. من بعد هالشيء غادي نرجع كنعرض في مهرجانات دوليه، في ملتقيات دوليه كذلك ووطنيه. وبديت كندير معارض فرديه وجماعيه. والحمد لله المسار هو غادي نتعرف في المسار ديالي. دابا مؤخرا عطاتني الصحافه الوطنيه ايقونه فن البورتري بالمغرب. من بعد ما دابا تبارك الله وصلت العدد ديال اللي انجزت البورتريهات، العدد ديالهم واصل 3411 بورتري اللي صوبتهم. هادو موثقين عندي، يعني بالاسماء ديال اصحابها، بارقام الهواتف ديالها. يعني هادو موثقين 3411 بورتري، هادو موثقين عندي بهذا. منهم الناس ديال داخل فيهم الناس اللي درت لهم تكريمات، ولي الشرف انني كنجز بورتريهات تكريمات العدد من الشخصيات. وكنشكر الناس اللي كدير فيا الثقه وكدير الثقه باش نجز لها بورتري تكريم اللي كيكون فيه حفل، كيكون كيضم ناس من اعالي المستوى وهذا. وكيوضعوا الثقه ديالهم فيا وكنجز ليهم. الحمد لله ما عمر سي دابي حشمنا ولا يحشمنا بتوفيق من الله عز وجل باش كيتنجز هادشي كامل وباش كيتصاوب هذا. بقى شيء بغيت نهضر عليه. هاد من الحاجات اللي كنشكر الله عز وجل عليها في فن البورتري، هو انه غادي يعرفني بشخصيات من اعالي القوم الى من هذاك اللي درجه السفلى الى اعالي القوم. البورتريهات لاقتني بوزراء، لاقتني بشخصيات وازنه، لاقتني يعني بناس مثقفين سواء داخل المغرب سواء خارجه. ما كنتش كنحلم في يوم من الايام انني نوضع يدي في يد مسؤولين كبار، الا حتى غادي نوضع يدي في يديهم وغادي نلمس التقدير ديالهم والاحترام ديالهم ليا. الله يجازيهم بخير والله يكثر خيرهم. وشكرا لكم حتى نتوما، لان عبر الصفحه ديالي راه كتفاجئوني بزاف، لان اكثريه ديالكم كيكتبوا لي وكيقولوا لي محمد بن عبد الله الطيبوبه وهذا. وانا اعتقد انني عادي جدا، والله كنتصرف عادي. كنخدم في الميدان الجمعوي، محب للوطن ديالي، محب للملك ديالي، باغي هاد البلاد اللي هو المغرب باغي نشوفو كجميع البلدان اللي زرتها.
كلها بلدان راقيه، وبغينا هذا الرقي يوصل لبلادنا. بغيت شي نهار نوض وما نلقاش في الشارع ديالنا الازبال، بغيت شي نهار نلقى ناس في مستوى عالي في التفكير في هذا. اشياء كثيره خاصنا نديروها، وما نتكلوش على الدوله انها دير بوحديتها. راه الدوله بوحدها راه ما غاديش دير، ولكن شوف نتكاتفوا نديروا اليد في اليد، ونحاولوا نزيدوا بالمغرب ديالنا للقدام ان شاء الله. لان راه شوف، لا جلاله الملك ولا الحكومه ولا الدوله ولا ما يمكنش كلشي غادي ديرو هو. راه حنا فاعلين وازنين في قلب هذا المجتمع. راه كل واحد فينا الا وخاصو يدير شي حاجه، خاص تجي مبادره. المبادرات كتجي حتى منا حنايا، وحنا دابا الحمد لله كفاعلين جمعويين كناشطين حقوقيين. راه ملي كيكون الاجتماعات راه الناس اللي كتحضر معايا للاجتماع ما غاديش نشكر في راسي، ولكن راه كيعرفوني كيفاش الصرامه عندي في الحديث ديالي، وكيفاش كنهضر، وكيفاش كنعطي حلول وحاجه اللي يمكن يقدروا يوصلوا لها. والحمد لله اشياء كثيره اللي وصلوا لها، والله القسم بالله، وهذا يفرحني وكيشجعني على ان نمشيو في العمل الجمعوي. راه خاصنا نحطوا اليد في اليد ونمشيو في العمل الجمعوي ككل. الا بغينا بلادنا تزيد للقدام خاصنا بزاف د الحاجات، نغيروا السلوكات ديالنا، نحاولوا نربيو وليداتنا باش نمشيو بالمغرب ديالنا ونطمحوا به باش نشوفوه حتى هو من بين الدول الراقيه. راه ما كينقصوناش الكفاءات، غير باش تعرفوا والله ما كينقصونا الكفاءات. التقي في اجتماعات باناس مستوى عالي في التفكير ديالهم، اللي خاصنا هي شي شويه ديال التربيه. ويمكن وسمحوا لي نشرط بزاف شويه على التربيه، لان خصنا نربي وليداتنا على حب الوطن، على حب ان نخدموا هذه البلاد هذه، على اننا نشوفوها غدا وبعدو تكون في مستوى عالي، باش وليداتنا ولا وليداتنا والاجيال اللي جايه تكون عايشه في هذا المغرب في امن وامان وهناء. كنعتقد انني هضرت في هذا المسار، يمكن طولت عليكم شي شويه. شكرا للمتابعه، شكرا، اجدد الشكر لجميع الاصدقاء اللي تبعوني على الصفحه ديالي على الفيسبوك. شكرا للتتبع ديالكم، ولو انني اطلت عليكم ودرت شي شويه طولت، ولكن راه بصدق ومن قلب مفتوح نقلت لكم التجربه ديالي والمسيرة ديالي الذاتية. يمكن نقصت شي شوية على بعض المراحل، ولكن والله في المجمل ديالها 90% كانت منقولة لكم عبر الصفحة ديالي سيرتي الذاتية. أتمنى أن تكونوا قد قضيتم أوقات جميلة معي على هذا النقل هذا. شكرا لتوفيق السايح على الدعوه ديالو باش ندير هذا النقل المباشر، والنقل من خلاله سيرتي الذاتيه لواحد المجموعه ديال المتتبعين اللي كانوا على الصفحه ديالي. كاين بزاف هنايا. الى جيت سعيد تكشوط الفنان ديالنا الجميل تا هو، فالشكر للجميع على التتبع. كنشكركم جميعا وشكرا لكم. شكرا للتتبع، شكرا للتوفيق. ان شاء الله يتجدد اللقاء ديالنا ويتجدد عبر فنان اخر ان شاء الله. شكرا لكم، مع السلامه، الى اللقاء، تصبحون بألف خير، مع السلامه.